محل ساكي يرحب بكم. هذا هو بنات الخير محل ساكي اللي دائما كتسولوني عليه. هانتوما راه جا حدا la poste ديال الاناره. هانتوما نصور لكم la poste ديال الاناره، هي هذه. كيجي حدا واحد supermarché صغير وواحد كيبيع هكا الفخار. وهنا بنات الخير راه كيجي شارع القدس، اللي جاية من شارع القدس. شوفوا معايا l'agence ديال انوي، ها هي. طلعوا نيشان مع هاد الزنقة هذه حتى غيبان لكم المحل هو هذا. واللي تلفت كاع على المحل راه غير الجمعية بنات الخير اللي كدير les cours ديال الدراري الصغار، ها هي راه حدانا بالضبط. هانتوما راه حدا ال panneau وخلاص. بالنسبة la poste ديال الاناره القديمة راها معروفة في الاناره هنايا، اللي سولت عليها راه غتجي نيشان المحل اللي هو هذا. ومرحبا بكم والف مرحبا. نعس محل ساكي. هانتوما البنات حنا دابا كاينين في امتداد 2 مارس، ها هي كليه الاداب ديال عين الشق كاينه على اليسار ديالي. كنبقى غادا نيشان نيشان نيشان، على اليمين ديالنا كاين ماكدو. هانتوما بنات الخير كاينه ماكدو على اليمين ديالنا. خلينا الكلية ديال الاداب ديال عين الشق على اليسار وماكدو كاين على اليمين ديالنا. كنبقاو غاديين غير نيشان في امتداد 2 مارس، شارع امتداد 2 مارس. كتبقاو غاديين نيشان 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 هانتوما حتى كتوصلوا للتقاطع ديال ما بين امتداد 2 مارس وشارع القدس. هانتوما انا دابا غادا نيشان، دابا انا وصلت للتقاطع ما بين امتداد 2 مارس وشارع القدس. هذا راه شارع القدس دابا اللي دورت لكم، انا مازال مكملة في امتداد 2 مارس. نبقى غادا غير نيشان نيشان، كنقطعوا الطريق ديال ال busway وتنكملوا نيشان. هنا غتلقاو المحلات فيهم الحوايج، les restos، غتلقاو بزاف. انا نبقى مكملة نيشان حتى نوصل لواحد القهوة على اليسار ديالي سميتها جنان 2 مارس. هانتوما نكمل نيشان، هانتوما شوفوا على اليسار، ها هي ال panneau ديالها في ال noir ومكتوبه بالابيض جنان 2 مارس على اليسار ديالي. غنمشي غندور مع الزنقة اللي en face مع اللي قبال تاع اليمين، وغنكمل نيشان حتى غنوصل لمحل ساكي. ها هو ال panneau ديالو بنات الخير كيبان في الاحمر. ومرحبا بكم والف مرحبا. اللهم صل وسلم على الحبيب المصطفى. بسم الله، نبداو على بركة الله. واول حاجة غادي نبدا لكم بها هي liquidation ديال هاد الموديل هذا اللي مابقاوش عندي فيه القطع بزاف. بنات الخير شوفوا معايا الموديل كيفاش كيجي رائع، كيجي matelassé، واحد الملمس خطير فهاد la couleur، فنه فنه، la qualité top. بنات الخير ارجع معكم بعد الاذان. وشوفوا معايا بنات الخير الموديل كيفاش كيجي، الصراحة واعر. شوفوا ليا الطبعة كيجي كيتسد بالسلسلة. بالنسبة للسلسلة راه كتجي مطبوعة، vraiment شي حاجة اللي top. بنات الخير تقدري تهزيه بحال هكايا في كتفك، كما انك تقدري تطولي ليه la bandoulière، غتهزيه sac à bandoulière. كاين عندنا في هذا اللوين هذا ال rose، هانتوما كاين عندنا في الموطا هانتوما. donc اللي عجبها شي لون تسكريني وتواصل معنا. الارسال في كازا وخارج كازا، والثمن ديالو عوض 250 درهم غادي يبقى لكم ب 179 درهم. اخر القطع، اللي بغات تستافد تسارع. مرحبا بها والف مرحبا. مباشرة غندوز لكم لهذا الموديل هذا ديال la marque كوتش. شوفوا معايا كيفاش كيجي في ال marron chocolat، الصراحة كيجي واعر. تقدري تهزيه بحال هكا بهاد ال chaînette هادي، كيجي زويون وحلو محدق، كما انك تقدري ديريه هنايا بحال l'accessoire. هانتوما بنات الخير وتهزيه ب la bandoulière. شوفوا معايا السلسلة كتجي هكايا مطبوعه، وغنوريكم الموديل كيفاش كيجي من الداخل. شوفوا معايا تبارك الله ما شاء الله من الداخل كيفاش كيجي واعر طبعا من الداخل. بالنسبة لهاد ال chaînette هادي بنات الخير تقدروا تحيدوها ويبقى لكم فحال هكا simple، sinon تقدروا تخليوها وديروا ليه هاد la bandoulière هادي اللي كتجي عريضة وكطوال وكتقصر وكتجي مطبوعة بالسميه ديال la marque. كاين عندنا في هاد اللوين هذا، اللي بغات هاد اللوين هذا مرحبا بها والف مرحبا. وكاين عندنا بنات الخير هاد ال blanc cassé هذا، شوفوا معايا كيفاش داير رائع صراحه، فن، la qualité top، السلعة ديال برا، موديل خطير بزاف بزاف، كيجي شيك في اللبسه ديالو. هانتوما بنات الخير كنديروا الارسال في كازا وخارج كازا. وكاين عندنا في couleur اخرى اللي فيها ال noir، هانتوما شوفوا معايا اللي كيجي داخل فيه ال noir. شوفوا معايا بنات الخير كيجي الصراحة واعر، ال marron chocolat مع ال noir عطي واحد l'effet خطير. donc تبارك الله ما شاء الله عندنا ثلاثة ديال اللوينات في هذا الموديل هذا، اللي بغاتو مرحبا به والف مرحبا. والثمن عوض 350 درهم غيبقى لكم قل من ثمن الجملة solde غير ب 279 درهم، 279 درهم. ولا خديتي معاه article اخر كيبقى لك التوصيل بالمجان، يعني الا خديتي جوج منه التوصيل بالمجان، خديتي معاه sac اخر التوصيل بالمجان، خديتي معاه بزطام، مكانه، sac، شال، كيبقى لك التوصيل بالمجان. وغندوز لكم la marque LV، الموديل محبوب الجماهير اللي كيجي déjà ب la boîte ديالو باش تعطيه cadeau، باش تحطيه في الدفوع. تبارك الله كيجي واعر واعر. تشريه راسك. انا شخصيا من بين les modèles اللي كيحمقوني. شوفوا معايا كيجي بالوريقات ديالو، كيجي ب la housse ديالو اللي مطبوعة فيها السمية ديال la marque. وشوفوا معايا الموديل كيفاش كيجي واعر بزاف بزاف. الموديل اللي سولتو عليه بزاف بزاف لواحد الدرجة ما تخيلوهاش، اللي كتجي فيه bandoulière و chaînette. شوفوا معايا الطبعة فين كاينه، ها انتم كيجي كامل تبارك الله ما شاء الله مطبوع. ها انتم ال garniture بنات الخير كتجي مطبوعة، السلسلة هنايا مطبوعة فيه جويب واعر واعر مخدوم متقون وشي حاجة vraiment top. شوفوا معايا من الداخل الخدمة كيفاش دايرة. شوف بنات الخير، جيو المحل قلبوا السلعة بيديكم، شوفوا السلعة كيفاش دايرة. شوفوا ليا ال code-barres، numéro de série، السلسلة مطبوعة وكتجي فيه chaînette و bandoulière. ها نتوما ما نساوش la certification، غنركب ليه ال chaînette ديالو ال bandoulière. وشوفوا معايا الموديل كيفاش كيجي واعر. بالنسبة la bandoulière راها تقدر طوال وتقصر، تقدروا تهزوا غير بهاد ال chaînette هادي، تقدروا تخليوها، يعني كيبقى لكم le choix تقدروا تحيدوها. صراحة الموديل واعر. عندي فيه جوج ديال اللوينات، كاين عندنا هاد اللوين هذا اللي كيجي بحال هكا dégradé، ها نتوما اللي عجبها الموديل تسكرينيه. وكاين عندنا هذا الموديل اللي كيجي simple، كيجي هذا simple بحال اللون ديالنا بحال اللون ديال هنايا. ها انتم بنات الخير الثمن ديالو عوض 450 درهم غادي يبقى لكم فقط ب 379 درهم، 379 درهم. يلا بنات الخير اللي بغات تستافد مرحبا بها والف مرحبا. الارسال في كازا وخارج كازا ما عليكم الا تسكرينيو وتصيفطوا لينا، واللي بغات تجي المحل غتشرفنا وتنورنا. وغندوز لكم الموديل الاكثر طلبا في هاد la marque هادي، بلا شك انكم عرفتوا هاد الموديل هذا لانه محبوب بزاف بزاف وكتصيفطوا ليا بزاف بنات الخير وداير ضجه. بلا شك انكم عرفتوا السمية ديال la marque. الموديل الصراحة كيجي رطيطب رطيطب رطيطب، واحد الملمس خطير، كيجي matelassé، la qualité حدث ولا حرج. بالنسبة la bandoulière راها كطوال وكتقصار، يعني كتبقاو تلعبوا بال sac كيما بغيتيو. كيجي الصراحة classe sport، فن فن بزاف و pratique. وشوفوا لي الخدمة من الداخل كيفاش دايرة، السلسلة مطبوعة، كيجي التبطين ديالو كامل imprimé بالسميه ديال la marque، شي حاجة vraiment واعرة بزاف بنات الخير. الاناقة الشياكه، وعندي بجوج ديال اللوينات، كاين عندنا في الاسود اللي هو سيد الالوان، وكاين عندنا في هذا ال marron هذا. ها نتوما اللي عجبها شي لون تسكريني وتواصل معنا. الارسال في كازا وخارج كازا، والثمن ديالو حتى هو عوض 450 درهم غيبقى لكم ب 379 درهم فقط. يلا اللي بغات تستافد مرحبا بها والف مرحبا. سارعوا بنات الخير، تستاهلوا كل خير ومرحبا بكم. عاشقات la marque Guess، شوفوا معايا هذا ال sac هذا بنات الخير الانيق، شحال كيجي فنيون، كيجي واعر تبارك الله ما شاء الله، يهز لك بزاف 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 ديال الاغراض بالنسبة للامهات، الطالبات، الموظفات، يعني تبارك الله راه يهز لك ما تخميش من هذه الناحية هذه. و la qualité راها واعرة. شوفوا لي l'accessoire هنا شحال كيجي زويون اللي فيه اللوغو ديال la marque Guess، صراحة ماركة انيقه بزاف بزاف. نوريكم الشكل من الداخل كيفاش كيجي تبارك الله. من الداخل كيجي بنات الخير signé، هانتوما من الداخل شوفوا معايا كيفاش كيجي signé كامل، كيجي signé. شوفوا لي الطبعة بال métal، عرفتو مخدوم تبارك الله، جويب هنا بالسنيسله، شي حاجة top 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 مخدومة، كيجي كيسد بالسلسلة وكيهز تبارك الله ما شاء الله بزاف ديال الاغراض. يهز لك les dossiers ديالك، يهز لك tablette، PC صغير، يهز لك هكايا قرعه الماء، portefeuille، تليفون، سويرتات، يعني هاز تبارك الله. الثمن ديالو حتى هو عوض 450 غادي يبقى لكم solde promotion 379 درهم. اللي بغاتو ال high copie، ال qualité الاولى بارخص الاثمنه بنات الخير، عروض محدودة اللي دايرين لكم حتى لاخر السنة ان شاء الله، حتى لاخر هذا الشهر هذا. وبنات الخير غيرجعوا الاثمنه كيف كانوا. ال sac اللي كنسميه انا محبوب الجماهير، اللي كتعشقو كل سيده، اللي فين ما كيدخل المحل sac ي ما كيبقاش. ها هو بنات الخير عاود رجع، كان تقطع في ال marron، ها حنا عاودنا رجعناه لكم تحت الطلب ديالكم. شوفوا معايا الطبعات فين كيجيو واعر، شوفوا ليا l'accessoire، صراحة sac chic بنات الخير. كيجيو فيه هادو اللي كيحافظوا على القاعدة ديال ال sac، غادي نوريهم لكم. كيجيو تبارك الله ما شاء الله مطبوعين، شوفوا ليا تبارك الله ما شاء الله الخدمة متقونه. شوفوا ليا la finition، ركزوا ليا على la finition ديال ال sac بنات الخير. واو واو مخدوم مزيان، عرفتوا اش غنقول لكم، كامل مكمول تبارك الله ما شاء الله. تقدري تهزيه بحال هكايا classe، تقدري تهزيه ب la bandoulière. هانتوما كيتسد بالسلسلة، السلسلة راه هي كتجي مطبوعة. هانتوما بنات الخير كنحاول نركز لكم على كاع les détails باش كتشوفوا كلشي. هانتوما شوفوا ليا la housse ديالو مطبوعة فيها السمية ديال la marque، والموديل كيجي على هذا الشكل هذا من الداخل. هانتوما شوفوا معايا من الداخل كيفاش كيجي مخدوم مزيان مزيان متقون، عرفتوا واعر واعر. la bandoulière كطوال وكتقصار، كيجيو فيه جويبات لداخل، يعني شي حاجة واعرة. طبعا لداخل السلسلة مطبوعة، شي حاجة top. كاين عندنا في هذا ال marron هذا اللي بغاتو مرحبا به والف مرحبا. وكاين عندنا في ال blanc، هانتوما كاين حتى في ال blanc. Donc عندنا بجوج ديال اللوينات، الثمن ديالو غادي يبقى لكم عوض 420 379 درهم. اللي بغات تفركس، اللي بغات تزيز، مرحبا بها والف مرحبا. وغندوز لكم حتى لهذا الموديل هذا اللي تيحماقوا عليه السيدات بزاف بزاف بزاف، ديال la marque LV، وكيجي الصراحة شيك بزاف. تقدري تهزي على هذا الشكل هذا بلا poignée، sinon تقدري تخشي les poignées لداخل ويبقى غير هكا simple وتهزيه بلا bandoulière. شوفوا معايا الموديل كيفاش كيجي. بنات الخير، كنهضر لكم على ال high copie، على ال qualité الاولى. كيجي هادو اللي كيجيو فيه، اللي كيحافظوا على القاعدة ديال الصاك، كيجيو مطبوعين. الموديل كيجي مخدوم وكامل كامل مطبوع. شوفوا معايا الطبعة فين كتجي، ها نتوما شوفوا معايا من الداخل كيفاش كيجي. صراحة مخدوم مزيان مزيان. اللي بغاتو تسارع لان الكمية جد جد محدوده، بقاو عندي فيه غير اخر القطع. كيجي ب la housse ديالو اللي مطبوعة فيها السمية ديال la marque، كيجي ب les papiers ديالو، ها نتوما ب la certification ديالو، بكلشي ليه. وشوفوا معايا كيجي حتى ب la bandoulière اللي كطوال وكتقصار. وشوفوا معايا من الداخل كيفاش كيجي مخدوم ومتقون، شي حاجة vraiment top مخدومه. الثمن ديالو عوض 450 درهم غادي يبقى لكم ب 379 درهم، 379 درهم. اللي بغاتو مرحبا بيا والف مرحبا. مباشرة غندوز معكم لهذا الموديل هذا. شوفوا معايا كيفاش كيجي واعر، بلا شك انكم عرفتوا la marque. كيجي الصراحة تبارك الله ما شاء الله، تا واقف، شي حاجة مخدومة متقونه والصح والعمل. هذا بنات الخير عندي فيه الكمية جد جد محدوده، donc كيتوفروا فيه فقط 3 او 4 ديال القطع. اللي بغاتو مرحبا بها. كاين عندي في هذا le blanc هذا، هانتوما من الداخل كيفاش كيجي تبارك الله مخدوم. شوفوا معايا الخدمة من الداخل كيفاش دايره، effet cuir، الخدمة متقونه، الطبعة. كتجي فيه ال chaînette على هذا الشكل، كطوال وكتقصار وكتجي في ال noir. كاين عندي في هذا اللوين هذا، وكاين عندي le jaune، هانتوما كاين عندي في le jaune، كيجي lisse وكتجي ال chaînette في نفس اللون ديال ال cuir، هانتوما بنات الخير. وكاين عندي في ال rose، ال rose ديالو كيجي على هذا الشكل هذا، حتى هو راه كتجي فيه ال garniture على هذا الشكل، كيجي مخدوم. كيجي ال cuir ديالو كافيار، كيجي شي حاجة مخدومه. ثلاثة ديال اللوينات، الكمية جد محدوده. الثمن ديالو 219 درهم. اللي بغاتو مرحبا به والف مرحبا. الثمن 219 درهم، واي حاجة اخرى خديتيها معاه كيبقى لك التوصيل بالمجان. مباشرة غندوز معكم لهذا الموديل هذا. شوفوا معايا ديال Charles and Keith، بلا شك انكم كتشوفوه في les réseaux sociaux. شوفوا معايا الموديل كيفاش داير، مخدوم متقون، شي حاجة اللي صحيحه. شوفوا ليا la finition كيفاش دايره، واو، مخدوم مزيان مزيان. وعندي فيه تشكيله ديال اللوينات. شوفوا معايا بنات الخير، كيجي simple بالنسبة للسيدات اللي ما كيبغيوش بزاف ديال les motifs، ما كيبغيوش الزواق بزاف. كيجي صراحة simple من الداخل، كيجي séparé، هانتوما كيجي effet cuir، شي حاجة اللي مخدومه. sac تبارك الله ما شاء الله واقف، حاطاه في شي كافي، في شي resto معروضه، ال sac محطوط وعاطي تبارك الله. كاين عندي في هذا ال blanc cassé هذا، هانتوما اللي بغات ال blanc cassé. كاين عندي ف le noir، شوفوا لي ف le noir كيفاش كيجي، سيد الالوان، يعني يجيك مع اي حاجة بغيتي تلبسيها. وكاين حتى في البوردو، هانتوما شوفوا لي البوردو اللي كيتلبس في هذا الفصل هذا، فصل الشتاء اولا فصل الخريف. هانتوما البنات، صراحة واعر واعر، مخدوم متقون. شوفوا معايا ب la bandoulière كيفاش كيجي. هانتوما غادي نوريكم ب la bandoulière كيفاش كيجي في الهزه. هانتوما بالنسبة la bandoulière راها كطوال وكتقصار وكيجي pratique وتبارك الله ما شاء الله كيهز. وكاين عندي حتى في jaune banane هانتوما، وكاين عندي في ال rose، وكاين عندي اخر لوين اللي هو ال vert، هانتوما اللي هو ال vert. Donc تبارك الله ما شاء الله، تشكيله ديال الالوان، la qualité top، شي حاجة واعرة ومخدوم ومتقون. اخر القطع، الثمن ديالو غادي يبقى لكم 219 درهم عوض 280 درهم، واي حاجة خديتيها مع اخرى كيبقى لك التوصيل بالمجان، سواء كنتي في كازا او لا خارج كازا. وكاين عندنا حتى هذا الموديل هذا ديال la marque MK، كيجي الصراحة زويون بزاف. تقدري تخلي ليه هاد ال chaînette هادي بحال هكايا، بحال l'accessoire، تقدري تهزيه منها، كيبقى لك le choix هانتوما، اولا تقدري تحيديها carrément وتهزيه ب la bandoulière. يعني انت كتلبسي ال sac كيما بغيتي، كتجي فيه la housse ديالو، la bandoulière كطوال وكتقصار هانتوما. وشوفوا معايا من الداخل كيفاش كيجي، واو، شي حاجة top، شي حاجة مخدومه. عندي فيه لوينات زوينين، كاين عندي هذا اللوين هذا، اللي بغاتو مرحبا بها والف مرحبا. ما عليكم الا تسكرينيو بنات الخير، تواصلوا مع الارقام اللي كاينين في الفيديو، راه كنديروا الارسال في كازا وخارج كازا. اللي بغات تجي للمحل مرحبا بها والف مرحبا، راه كنخلي لكم دائما في الاول ديال الفيديو العنوان ديال المحل. وكاين عندي هذا ال blanc هذا، هانتوما ال blanc مع les motifs في ال gris. هانتوما البنات، اللي بغات شي لوين سكريني، الكمية راه جد محدوده. كاين عندنا عاوتاني هذا ال bleu هذا، هانتوما شوفوا معايا شي حاجة top صراحه، هذا الموديل chic chic بزاف بزاف. كاين عندنا le noir. هانتوما le noir اللي غادي يجيك مع اي حاجه. الثمن ديالو كيبقى لكم عوض 350 درهم غير ب 249 درهم، وحتى هو فيه l'offre بنات الخير ديال جوج، التوصيل بالمجان. اي حاجة خديتيها مع هذا le sac هذا كيبقى لك التوصيل بالمجان، سواء sac سوا مكانه سوا شال، شي حاجة top. وكاين هذا الشكل هذا اللي هو ب 249 درهم. ومرحبا بكم والف مرحبا. وبنات الخير، وصلت معكم من نهاية الفيديو. تبارك الله ما شاء الله مازال سلعه كثيره، مازال عندنا هذا الموديل هذا. شوفوا معايا بنات الخير اللي دخل، ان شاء الله غادي نحاول نصوروا لكم في القريب العاجل. تبارك الله موديلات كثارين كثارين، راه à chaque fois كنبغي نصور لكم ولكن راه يعني ما كيقدنيش الوقت. تبارك الله ما شاء الله السلعة راه كيف قلت لكم كثيرة كثيره. كاين عندنا هذا Longchamp هذا الثمن ديالو 179 درهم، ان شاء الله نحاول نصور لكم في الفيديو القادم. تبارك الله كاينين موديلات كثارين بزاف بزاف. هذا الموديل هذا اللي دار ضجه راه ما بقاش عندي فيه، بقاش عندي فيه هادو، مابقاش عندي فيه الكمية بزاف. كاين عندنا هذا ال Coach هذا اللي الثمن ديالو 349 درهم. اللي بغات شي حاجة مرحبا به والف مرحبا. تقدروا تتواصلوا مع الارقام اللي كاينين في الفيديو اولا تجيو عندنا المحل، راه دائما كنخلي لكم العنوان. ومرحبا بكم والف مرحبا. ما تنساونيش من التعاليق ديالكم الزوينين في حالكم، ما تنساوش تكتبوا لي الاقتراحات ديالكم كيفاش جاتكم l'offre اللي درت لكم في ال livraison. المكانات بنات الخير، ها انتم اللي عجبتها شي حاجة مرحبا به والف مرحبا. Swatch ديال الماء هيا رجعت، السيدات اللي جاو المحل كيسولوا عليهم ما لقاوهاش، هيا راه عاود جبتها تحت الطلب ديالكم ديال الماء بنات الخير، ما كتخسر ما حتى شي حاجة. تبارك الله ما شاء الله كاينه سلعه كثيره. كاين عندنا هاد Bulgari هادي واعرة، وهاد المرة دخلت ب solde بالثمن 179 درهم، شي حاجة فنه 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 خطيرة. تبارك الله ما شاء الله السلعة كثيرة بنات الخير. كاين عندنا حتى ديال الرجال راه ما نقصوا، غنعاود نجيبهم ان شاء الله. وشكرا لكم بزاف بزاف على التفاعل ديالكم، التعاليق ديالكم، partage ديالكم، les likes ديالكم. و bye bye عليكم، نتلاقاو في الفيديو القادم ان شاء الله.